النهاردة هنعمل مع بعض سليبر شراب برقبة طويلة زي ما احنا شايفين. ده شكله، والسليبر سهل وخطواته بسيطة، هننفذها مع بعض في الفيديو خطوة بخطوة. ومقاس السليبر هيكون 38، فهنشوف مع بعض هنعمله ازاي. لكن قبل ما نبدأ نحب نفكركم ان علشان يوصلكم كل جديد لينا، لو كنتم لسه مشتركتوش في قناتنا تقدروا تضغطوا على زرار اشتراك او سبسكرايب، ولو كنتم مشتركين اتأكدوا انكم فعلتم التنبيه او النوتيفيكيشنز من علامة الجرس. الخيط اللي هنستخدمه هو إليز بيركم، والإبرة اللي هنستخدمها معاه مقاس 4، وكمية الخيوط اللي هنستهلكها من كل لون هنستهلك أقل من 50 جرام. ولو حبيتوا تشتروا أي أدوات أو مستلزمات للكروشيه أونلاين موجود تحت في الوصف لينك تقدروا تشتروا منه من أي دولة في العالم. هنبدأ سلسلة البداية، هنبدأ ب4 غرز سلسلة، 1 2 3 4. هندخل في أول غرزة من غرز السلسلة ونقفلها مع آخر غرزة بغرزة نائمة أو منزلقة ونكون حلقة. الحلقة دي هنبدأ نبني عليها اللفات. هنبدأ أول لفة، هنبدأ ب3 غرز سلسلة ارتفاع، وهنبتدي ندخل جوه الحلقة اللي كوناها من سلاسل البداية، مش في غرز السلسلة، جوه الحلقة. نبتدي نعمل غرز عمود بلفة بتلف على الحلقة. هنعمل 15 غرزة عمود بلفة في اللفة الأولى. كده زي ما احنا شايفين عملنا 15 غرزة عمود بلفة. هنقفل اللفة الأولى عند السلاسل الثلاثة اللي عملناهم في سلاسل الارتفاع أو في بداية اللفة. عند السلسلة الثالثة هندخل فيها ونسحب الخيط نعديه من الحلقة اللي معانا، فنقفل اللفة بغرزة نائمة أو منزلقة. هنبدأ اللفة التانية، هنبدأ برضو ب3 غرز سلسلة ارتفاع، وهنبدأ في اللفة التانية أول غرزة هنعمل فيها غرزة عمود بلفة واحدة. الغرزة التانية هنعمل فيها غرزتين عمود بلفة مع بعض في نفس الغرزة، ونكرر ترتيب أول غرزتين غرزة فردية فيها عمود بلفة 1، والغرزة التانية فيها تزايد 2 عمود بلفة مع بعض في نفس الغرزة، ونكرر زي ما وضحنا لآخر اللفة. كده بعد ما كملنا اللفة التانية هنقفل اللفة عند السلسلة الثالثة من سلاسل الارتفاع بغرزة نائمة أو منزلقة. وأول لفتين عملناهم هما اللي هيحددوا معانا اتساع السليبر. أول لفتين لو قسناهم على بداية القدم أو جزء الصوابع هنلاقيهم مظبوطين. لو كان الاتساع زيادة هنقلل في عدد غرز اللفة الأولى، نقلل غرزة أو غرزتين على حسب الاتساع ما هيظبط، وبالتالي عدد غرز اللفة التانية هيقل. أما لو كان الاتساع أقل أو ضيق هنزود في غرز اللفة الأولى، وبالتالي الغرز هتتغير في اللفة التانية. فالتغيير هيكون من اللفة الأولى من عدد غرز اللفة الأولى. لو حابين نغير في المقاس نزود أو نقلل، والغرز في اللفة التانية هتتغير بناء عليه. هنبدأ من اللفة التالتة. اللفات الجاية كلها هتكون بغرز العمود بلفة الفردية، مش هنعمل تزايد زي ما وضحنا. أول لفتين هما بس اللي بيكون فيهم التزايد وبيحددوا معانا الاتساع. هنبدأ نشتغل في كل غرزة غرزة عمود بلفة واحدة، وبداية اللفة ب3 غرز سلسلة ارتفاع، وبننهي اللفة عند الغرزة الثالثة منهم بغرزة نائمة أو منزلقة. دي الطريقة اللي هنكمل بيها اللفات الجاية كلها. هنعمل في مقاسنا في الجزء ده أو اللفات هتكون 8 لفات، 8 لفات فردية.
مع إضافة اللفتين دول هيكون الجزء كله عبارة عن 10 لفات. الجزء ده هيكون من صوابع القدم أو من بداية القدم لبداية الساق. فهنكمل زي ما وضحنا، أول لفة فيها الغرز الفردية نكمل بعدها 7 لفات، تكون اللفات اللي بالغرز الفردية كلها 8. كده بعد ما كملنا اللفات الفردية عملنا زي ما وضحنا الجزء الأول من القدم من الصوابع لبداية الساق، والجزء ده هيكون البعد الأول في الطول اللي هنراعيه. عدد السطور هيتغير على حسب طول الجزء ده من بداية القدم للساق، هنقلل أو هنزود على حسب طول الجزء ده. هنبدأ دلوقتي الجزء التاني، هيكون عبارة عن سطور هي اللي هتغطي جزء الساق والكعب. هنقص الخيط وهنبدأ ندخل لون تاني، لكن ده المكان بداية ونهاية اللفات هنخليه في النص، وده هيكون القدم من تحت. ده الجزء العلوي هنيجي في النص بالظبط نظبط، نبدأ نوصل الخيط ونبتدي نعمل سلسلة 20 غرزة، 1 2 3 كده زي ما احنا شايفين 20 غرزة سلسلة. هنسيب أول 3 غرز ونبدأ في الغرزة الرابعة نعمل غرزة عمود بلفة، وهنشتغل في كل غرزة من غرز السلسلة غرزة عمود بلفة واحدة لحد ما نوصل لنهاية السلسلة ونوصل لجسم السليبر الجزء الأول. كده وصلنا لآخر غرزة في السلسلة هندخل فيها ونعمل غرزة العمود بلفة، والغرزة اللي بعدها هنعملها في الغرزة اللي في جسم السليبر اللي وصلنا عندها الخيط أو بدأنا عندها السلسلة، ونبتدي من الغرزة دي نشتغل في اللفة الأخيرة للجزء ده، اللفة الكاملة برضو بنفس الطريقة. كل غرزة هنعمل فيها غرزة عمود بلفة واحدة، كده زي ما احنا شايفين وصلنا لنهاية اللفة. يبقى زي ما شفنا من البداية احنا بعد ما خلصنا الجزء الأول جينا في النص الأمامي، خلينا السطر أو الخط اللي بنقفل وبننهي عنده اللفات يكون في نص الظهر. في نص الجزء الأمامي وصلنا الخيط وعملنا 20 غرزة سلسلة. ابتدينا سيبنا أول 3 غرز وابتدينا في كل غرزة من غرز السلسلة اللي زودناها نعمل فيها غرزة عمود بلفة واحدة لحد ما وصلنا لآخر غرزة في السلسلة. ابتدينا نشتغل في جسم أو في آخر سطر من سطور الجزء الأول. بدأنا عند أول غرزة على طول وصلنا عندها السلسلة، ابتدينا نعمل عندها غرز العمود بلفة ومشينا لفة كاملة على الجزء ده أو على السطر الأخير في الجزء اللي عملناه لحد ما وصلنا للغرزة اللي وصلنا عندها السلسلة. هنبتدي نكمل اللفة في ظهر السلسلة اللي عملناه. بعد ما وصلنا لآخر غرزة هنبدأ نرجع تاني للسلسلة اللي عملناها، ندخل تاني في الغرزة اللي وصلنا عندها السلسلة، وبعدها في أول غرزة من غرز السلسلة نعمل فيها غرزة عمود بلفة واحدة ونكمل لآخر السلسلة زي ما احنا شايفين في الجنب التاني منها. في كل غرزة بنعمل غرزة عمود بلفة واحدة، وكده وصلنا لآخر غرزة في السلسلة. هنعمل آخر غرزة عمود بلفة
وكده اكتملت معانا اللفة الأولى في الجزء ده. زي ما احنا شايفين عملنا سلسلة 20 غرزة، اشتغلنا على الجنبين. اللفة كانت في الجنب الأول ولفينا السطر الأخير، عملنا لفة مع السطر الأخير في الجزء الأول اللي عملناه، ورجعنا تاني كملنا اللفة في الجنب التاني للسلسلة. هتكون اللفات معانا بنفس الطريقة، نبدأ اللفة نوصل الخيط للون التاني ونبتدي نشتغل نفس اللفة أو نفس الجزء اللي احنا عملناه، ونرجع تاني نكمل بنفس الطريقة. هنبدأ نوصل الخيط ونبدأ زي ما وضحنا من المكان اللي هنقف عنده نبتدي نلف نعمل اللفة التانية، بس هتكون في عكس الاتجاه. يعني هنكمل اللفة التانية في الاتجاه ده وننتهي هنا، نرجع بعدها نوصل الخيط الأخضر تاني ونبدأ في الاتجاه ده نكمل اللفة وننتهي في الجنب ده، وهكذا نبدأ نكمل اللفات في الاتجاهين. نبدأ اللفة التانية، نبدأ ب3 غرز سلسلة ارتفاع ونبتدي نشتغل في كل غرزة غرزة عمود بلفة واحدة. واحنا في اللفة الأولى أسسنا زي ما وضحنا للسطور أو للغرز اللي هنمشي عندها اللفات الجاية كلها. هنكمل كده زي ما احنا شايفين. بعد ما كملنا اللفة التانية ووصلنا نهايتها في الجنب التاني، هنرجع نوصل الخيط الأخضر ونبدأ ب3 غرز سلسلة. وطبعا دايما بندخل أطراف الخيوط معانا واحنا بنشتغل علشان التنظيف. ونبدأ زي ما وضحنا، انتهينا عند اللفة التانية في الجانب ده، نبتدي نلف اللفة التالتة في الجانب التاني وهننتهي بيها في الجنب ده. نبدأ من بعدها اللفة الرابعة، وهكذا نبدأ نبدل لحد ما نكمل اللفات اللي محتاجينها للجزء ده. فهنكمل بالطريقة اللي وضحناها. كده زي ما احنا شايفين بعد ما كملنا السطور في الجزء ده وابتدى يبان معانا شكل السليبر، زي ما احنا شايفين الجزء اللي فوق هيكون زي البوت، وعرض السطور كمل معانا طول القدم، وده البعد التاني اللي هنراعيه في تحديد طول القدم. عدد السطور هيتناسب مع طول القدم أو طول الجزء ده من القدم. احنا عملنا في مقاسنا 7 سطور أو 7 لفات بالطريقة اللي وضحناها، وطبعا هنغير فيهم على حسب المقاس. هنبدأ دلوقتي نقفل اللفة الأخيرة أو السطرين، هنقسمهم لنصين، لكن هنقلب النسيج بحيث نقفل في الظهر زي ما احنا شايفين. نقفل في الجزء الداخلي ونقسم اللفة الأخيرة لنصين مقابلين لبعض ونظبطهم بحيث اننا نقفل كل غرزة متقابلة مع الغرزة التانية. نبدأ ندخل في الغرزة الأولى، نعدي الخيط منها ونبتدي معانا زي ما احنا شايفين حلقتين نعدي منهم ونعمل أول غرزة حشو توصل أول غرزتين. نبتدي ندخل زي ما احنا شايفين بالإبرة في الجنب ده وندخل في الغرزة المقابلة ليها في الجنب التاني، نعدي الخيط من الغرزتين ونعمل غرزة حشو توصلهم. هنكمل ندخل في الغرزة اللي عليها الدور وندخل في الغرزة المقابلة ليها، نبتدي نعدي الخيط منهم ونقفل بغرزة حشو ونكمل بنفس الترتيب كل غرزتين متقابلتين زي ما احنا شايفين، نعدي الخيط منهم ونعمل غرزة حشو توصلهم. هنكمل بنفس الطريقة
دي هتكون الطريقة اللي هنوصل بيها كل الغرز. زي ما احنا شايفين الغرز بتكون مقابلة لبعضها، وبنمشي بترتيب الغرز نوصل كل غرزتين مع بعض بغرزة حشو. نكمل لآخر الغرز. كده وصلنا لآخر الوصل. هنقص الخيط وهنقفل الجزء ده، وطبعا طرف الخيط ده هننضفه. هنقلب الجزء ده على الجزء الخارجي زي ما احنا شايفين. الجزء العلوي ده هنبدأ نتنيه، وكده اكتمل معانا السليبر. بنفس الطريقة وبنفس الخطوات هنعمل الرجل التانية. كده زي ما احنا شايفين الرجل التانية من السليبر. بكده نكون عملنا السليبر. لو عجبكم الفيديو ده متنسوش تعملوا شير ولايك، ولو عندكم اي استفسار اكتبوه في الكومنتس، وعلشان يوصلكم كل جديد لينا اعملوا سبسكرايب لقناتنا. وشكرا.